حابة تركبي على الموتور؟ أنا كم مرة قلت لك إذا في شيء احكي فورا وما تقلبي بوزك بخلقتي؟ ايه في شيء. شو هو؟ ليش؟ شو اللي بينك وبين دارين لحتى تعشقك البنت؟ يا الله، من وين بتطلعي لي بهالقصص؟ أكيد الغيرة هي عمت قلبك، لا تجننيني. أنا ما عم غار من حدا مهند، البنت اجت من حالها قالت عينك عينك إنها بتحبك. كيف بتقدر تجي وتقلي هيك شيء لو ما كانت حاسة باهتمام خاص منك؟ قلي. يمكن البنت كانت عم تمزح وانت فهمتيها غلط. عطول بتقلي اني بفهم غلط، ليش؟ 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 رغم كل اللي عم حاوله واللي عم قدمه ما عم نقدر نفهم بعضنا، ليش؟ ليش ما عم تحاول تفهم مشاعري؟ ليش؟ كيف بدي افهمك وانت عم تشكي وتغاري على طول؟ كيف؟ ما عندي اسمع اي شيء خلص. بدك تسمعني، بدك تسمعني، تعال هون، لا تروح. انتو عطول بتحسسوني انه نحن مو مناسبين لبعض. إذا جبروك تاخذني أنا ماني مسؤولة ومالي ذنب. اطلع من غرفتي إذا بتريد. ليش مو فاتحة تليفونك؟ 100 مرة حكيت ليش لا تسكري بوشي. لأني بتضايق إذا بسمع صوتك. وأنا بتضايق أكثر لما تسكري بوشي التليفون. غلطان وعم تعلي صوتك، يا إلك حق تزعل كمان. أنا ماني عامل شي غلط. ما عم صدق، كأني أنا اللي خبيت بنت عندي بالغرفة. شوفوا، قال أنا خبيت وحدة بغرفتي وانت صدقتي فورا يا عيب الشوم، والله نزلتي من عيني يا لميس. بلا شو؟ بدل ما تشرح لي اللي صار، شو جاب البنت لغرفتك؟ والله القميص لابق لي، والله رح طبقك، كل هذا ما بكفي وكمان بدك اياها هي اللي تعمل الاعلان. تفضل اشرح لي، عندك شي توضيح؟ كون غبي اذا بوضح لك اي شيء، اعرفي القصة لحالك. مرحبا. شلون عم تمشي لحالها؟ يي شو هاد؟ أمير ليك ما أحلاها، شوف. أتظنين بأنك تستطيعين الهرب من حبي؟ قابليني بعد ساعة فوق الجسر مع حبي مهند. لميس يلا امشي رايحين. أنا بالاجتماع يحيى، مو شايفني؟ يلا لميس امشي. بنروح بسيارتي. بنروح على الموتور كبي. لوين اخذني هلا؟ يحيى انت ضيعت عقلك، ما فيني اقول لك غير هيك. أنا بحبك يا لميس. ولك أنا اشتقت حتى لريحتك. لا تسوي هيك يا مهند، بكفي. ليش هيك نور؟ ليش؟ بكفي يا مهند، بكفي. ارجعي لي. أنا ما بقدر أعيش بدونك. أنا رايحة. انتهينا. Bana gözler uzun ve yalnız yoksun sabaha kadar. يحيى سامحني، سامحني، أنا آسفة إني ما قدرت أكون قوية قدامك. بوعدك هي آخر مرة بموت بدونك يحيى. أنا بحبك، بترجاك يحيى لا تتركني لأني غلطت. يحيى رد علي، احكي بقى. انتهى كل شيء يوم اتهمتيني. يلا روحي. يا ما تحملت تحملت غياب قلبك وانطرته، شو اللي قساك ما بتسأل عني؟ يعني معقول ما ترد علي؟ وعني مشغول ما تفكر فيه، حبيبي قول دخلك ضاع.